بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام في كل مكان، اسعد الله اوقاتكم بكل خير، واهلا ومرحبا بكم في هذه التغطيه والمتابعه المباشره لمنافسات الخاصه بكره القدم داخل القاعه، والتي تهم المنتخب الوطني المغربي والمنتخب الارجنتيني. اللقاء الذي سينطلق بعد ثواني فقط في مواجهه وديه مهمه بين المنتخب الوطني المغربي وبين احد المنتخبات العريقه والعالميه، والتي تعتبر من المنتخبات الجيده والقويه على المستوى التنافسي وعلى مستوى التباري العالميه، بحضور قوي في الوقت اللي المنتخب الوطني المغربي دائع الصيت المعروف على مستوى المشاركات ديالو، سواء على المستوى العالمي على المستوى بين المنتخب الارجنتيني وايضا المنتخب الوطني المغربي. انطلقت المواجهه، انطلق التباري بين المنتخب الوطني المغربي مسرار. هذه انطلاقه مهمه من عناصر المنتخب الوطني المغربي. مسرار كينطلق بالكره ديالو، كيختار كره اماميه، محاوله جيده سبق له انه عده مواسم في الصف الاول في هذه اللعبه، وسبق فاز بكاس العالم. نعم، ولعب يعني مواجهات مهمه على مستوى رقعه الميدان. المنتخب الوطني المغربي الان محاوله، فرصه اماميه، كانت تمريره جيده ولكن ما كملاتش. كترجع مره اخرى عند رئيس اللاعبين، خاصه اللاعب سفيان بورد. هذه محاوله ممتازه، فرصه ديال بومزو اللي انطلق. عثمان بومزو لاعب جيد، كان ممكن انه يضعف في المرمى. هذا كيتميز عثمان دائما بهذه الهربات ديالو، ولكن الكره كانت جاتو قاعه ديال كره القدم داخل الصاله. تصويبه ديال ريسلي مباشره الى خارج الخط الجزائري، وكان تاتي الان انا سعيان. تمريره ارتجام مسرار عن الفريق، مسرار ممتاز، تمريره جميله، فرصه كانت جيده، كان ممكن انه يضعف في المرمى. يعني وهي مناسبه سي محمد العدالي اننا نهنيو هذا اللاعب، لانه اولا فاز بهداف الدوري الفرنسي ب 30 هدف، وكذلك فاز بلقب افضل لاعب في البطوله الفرنسيه. العيان كيحاول ينطلق، العيان كيصوب الكره ديالو مباشره الى ولكن جيده، رجعت مره اخرى بومزو ولكن مباشره الى خارج. لانه يكون الضغط في المنطقه ديال اللاعبين المغاربه، وهذا الشيء اللي بومزو فرصه هدف اول في المقابله ديال اليوم. بومزو ما خلانيش نكمل، قلت لك شنو غيخلي مساحه وراء الظهر ديالهم، وها هو تسجل منها ايضا. هذا هدف جميل بطريقه جيده صراحه من اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي. خصنا نديروا له واحد التحليل. شوف معايا هنا المخرج حتى هو عطانا من البدايه ديال اللقطه وكيفاش كان الانزال هنا، التحكم في الكره. راه هو غير الحارس وضعف الزاويه بهدوء وبهدوء. نعم، لاحظ شوف هنا من البدايه هنا النظره ديال اللاعب امزال، وكيفاش التمريره المحكمه لانزال باحكام. الحارس يعني ما تمكنش من الظهر ديالهم، واكيد بحال هذه المناسبات ما كيفلتهمش اللاعب او ما كيضيعوش المدرب الوطني. واللي هذه المقابله الوديه المهمه للمنتخب الوطني المغربي ضد المنتخب الارجنتين، تصدي ممتاز كنوجه له تحيه للمنتقل اخيرا لفريق نهضه بركان. نعم، القسم الوطني الثاني. نعم، حتى هو المؤهلات ديالو، وكان سبق له الانبياء انه في كاس العرب انه هدف ثاني كيجي بهذه الطريقه. هدف ثاني كيجي اللي كيأكد من خلاله المنتخب الوطني المغربي على مدى القوه ديالو والهيمنه ديالو على تفاصيل هذه المواجهه. العيان قام مراوغه الحارس، ثم بعد ذلك الاكمال ديال الكره كان من جانب اللاعب لواء اسماعيل. مازال اللي كيتمكن من اضافه الهدف الثاني، وبالتالي امازال بعد عثمان بومزو كريم الانبياء المغرب الان. العيان ومترابطات جميله، انطلاقه، محاوله ممتازه خارج قدم، فرصه مسرار كان بامكانه انه يضاعف المرمى صراحه، لعبها بالطريقه المطلوبه ولكن ما كانش معه. كنعرفوا اللاعب مسرار اشول. نعم، والكره جاتو على الجهه اليمنيه. وهنا كنشوفوا التصويب مرة أخرى من جانب عناصر المنتخب الوطني المغربي. وهذه عملية عثمان كان قريب من الكرة. احنا شفنا نفس العملية أنهم مخلين ديالهم، ولكن لحد الساعة تم استغلال جوج ديال المحاولات في حين تم ميمون. هذه محاولة كتضيع، كترجع مرة أخرى، اسمها مرتدة مضادة، محاولة ممتازة الرئيس الفني، إمكانية ديال الهدف. بومزو غير محظوظ. هدف بطريقة جميلة من اللاعب اسماعيل امزال، 3 ديال الاهداف مقابل شيء.
ومن الاشياء الرائعه في عالم كره القدم داخل القاعه هما هاد الاهداف بهذا الشكل هذا. اكيد هادو اللي كيكونوا مخدومين في التدريب، لان خص يكون عندك لاعب اشول اللي كيضرب مزيان، او لاعب جهه اليمنيه عاوتاني اللي كيضرب مزيان. هذا اسماعيل همزال لاعب سقرا قادر، وكيسجل ثاني هدف ديالو في هذه المقابله. هذه الخطوره التي تاتي من جانب المنتخب الارجنتيني، وفي الجانب المقابل العناصر المنتخب الوطني المغربي تبحث عن الحلول لاضافه رابع الاهداف في مواجهه اليوم. المنتخب الارجنتيني الان اي خطا فغادي تعطينا 10 ديال الامتار. محاوله بومزو ما يحتاجش 10 ديال الامتار. هدف رابع وسجل مسرار كما ذكرت. ودائما مروا كيفاش كيوضعوا الكره في المرأة. شوف عطانا المخرج من البدايه، من البقالي بومزو كيفاش راوغ الحارس. تمريره اصلا هي تمريره ديال الهدف، كيجي مسرار يضع الهدف بهذا الشكل هذا. اذا مسرار ينضم لقائمه المسجلين. اذا التنبؤ ديالي الحمد لله ما بقدرش ان مسرار سجل، ما كذبنيش. برافو سفيان. كرسي الاحتياط انا كنعرف اللاعبين كاع في كرسي الاحتياط، راه اللي ناض يقدر يقضي الغرض. نعم، هذه محاوله ممتازه، مازال الفرصه كان يمكن تكون في مرمى عيان ضيق. فهو اللي كيقذف راه دار عليه. لاح معانا التصويبه الاخرى هي اللي كانت على مزال قامت تمريره العيان هي بهذا الشكل. تمريره جميل هذه تدرس صراحه، والهدف هذا هدف جميل، هذا هدف عالمي ان صح التعبير. هدف يدرس من الانطلاقه ديالو. شوف معايا الاعاده من البدايه ديالها. شوف فراجه هنا كنشوفوا الفراجه ديال اللاعبين بهذا الاسلوب، بهذه الطريقه هذه، والسلاسه والتمريره، وايضا انهاء الكره بهذا الشكل هذا. فصراحه هدف جميل وهدف بواحد الاسلوب اللي هو وهذا الشيء اللي هضرنا عليه الان هما كنشوفوا في الاعاده. هذه المحاوله، اللاعب كيتقدم كيوضع الكره ديالو كيرجع للخلف. الان هو صاحب الاختصاص في داخل المجموعه الوطنيه. نعم، شفناه في الكاس العربيه، هو اللي كان كيقذف هذه الاخطاء هذه، دائما كيسجل. الشعراوي كيتقدم بهذه الطريقه هذه ويسجل. شان حسن ظن ديال المجموعه من اللاعبين، ايضا المدرب ديالو، ايضا الجماهير، وبالتالي هدف رقم 6 كيجي بهذا الشكل. حصه ثقيله خاصه امام خصم وحارس ممتاز. طريقه يسجل هدف رقم 7 في المقابله ديال اليوم. لاحظ معايا وهذا ما كان يبحث عنه عبد الكريم نبيه، اللي بدا الاسلوب ديال اللاعب طائر، وعبد الكريم كيقلب على الهدف ديالو، وها هو بعسريه. المخاطر ديال انك تقوم بواحد الخطه سميتها اللعب هي انه لاعب يعني او حارس مرمى او ايا كان ديال الفريق الخصم